طرق تعبد ومناطق تشيد ومشاريع هنا ومدن هناك ضمن خطة تنموية ونهضة عمرانية برؤية كويت جديدة. لوزارة الأشغال العامة نصيب في تنفيذها وفق برنامج زمني. وزارة الأشغال وزارة جبارة، عندها مشاريع عملاقة تخدم كل قطاعات الكويت على مختلف القطاعات الموجودة، سواء كانت إنشائية ولا مشاريع كبرى ولا طرق ولا صيانة ولا صحية، ما شاء الله بكل شيء داخل وزارة الأشغال. احنا حاليا قاعد نستعد إن شاء الله حق موسم الأمطار القادم، وإن شاء الله راح يعد علينا بكل هدوء إن شاء الله بإذن الله نكون، والاستعداد قاعد يصير على مستوى الوزارة وبالتعاون مع الجهات الحكومية الأخرى كلها المعنية في هذا الموضوع إن شاء الله. وعلى الضفة الأخرى إصلاح طرق تضررت من أمطار ومد جسور، تواصل بين جهات حكومية لتفادي تطاير حصى في قادم أيام. حاليا بشكل مكثف على قضية إصلاح الطرق، وبإذن الله حاطين خطة إن شاء الله حنا في مراحل نهائية، نأمل إن شاء الله بإذن الله نتخلص من المشكلة هذه مع نهاية السنة القادمة. هذه حنا حاليا مع هيئة الطرق نعمل كفريق واحد على مستوى طرق، على مستوى الجسور، على مستوى إصلاح كلها. الآن قاعد نعمل فريق واحد. مشاريع كبيرة وكثيرة، منها ما نفذ ومنها ما هو على سكة الإنجاز في فترة تشهد تنفيذا لكبرى الخطط التنموية وأول الطريق نحو تحقيق رؤية 2035. 23 مشروعا جاري تنفيذها في وزارة الأشغال العامة والهيئة العامة للطرق والنقل البرية، تتضمن جسور ومباني ووزارات دولة تحقيقا لرؤية الكويت 2035. أحمد المسعودي لتلفزيون المجلس.